كيفية استبدال كلمة بكلمة أخرى في مايكروسوفت وورد تشاهدوه في هذا الدرس. نقوم بفتح مايكروسوفت وورد، ولدي هذا المستند الموجود هنا في سطح المكتب. هذا المستند يحتوي على معلومات عن اللاعب إبراهيموفيتش، اللاعب السويدي. إذا أردت تغيير اسم إبراهيموفيتش إلى إبراهيم، فكيفية عمل ذلك نشاهده الآن. أقوم بالذهاب إلى إيقونة البحث الموجودة هنا. إذا كنت في الشريط الرئيسي تذهب إلى إيقونة البحث وتضغط عليها وتكتب إبراهيموفيتش. تلاحظ أن نتائج البحث يحتوي على 8 نتائج، بمعنى أن لديك 8 كلمات باسم إبراهيموفيتش. إذا ذهبنا إلى النص نلاحظ أن 8 كلمات موجودة في هذا النص تحتوي على اسم إبراهيموفيتش وموجودة باللون الأصفر. إذا أردت تغييرها إلى إبراهيم فأستطيع الذهاب إلى إيقونة الاستبدال والموجودة هنا، وكذلك أيضا في الشريط الرئيسي استبدال، ننقر عليها نقرة واحدة يظهر لي مربع حوار. هذا مربع الحوار يحتوي على البحث عن الكلمة التي هي إبراهيموفيتش، وكذلك الاستبدال بمعنى ماذا تريد أن تستبدلها نكتب إبراهيم، ننقر على استبدال للكل، يظهر لي مربع الحوار هذا والمكتوب فيه تم إنجاز كل شيء، أجرينا 8 استبدالات. ننقر موافق وننقر على غلق هذه النافذة. نلاحظ أن إبراهيم أصبحت بمكان الكلمة القديمة التي هي إبراهيموفيتش. إذا قمنا بالبحث عن كلمة إبراهيم فنلاحظ أن 8 كلمات هي إبراهيم، وتلاحظ جميع الكلمات الموجودة هنا تم استبدالها. أتمنى أن يكون هذا الدرس قد أعجبكم، وشكرا لمتابعتكم لنا. لا تنسوا الاشتراك في قناة هواتك، وشكرا.